بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أزور سيدتي ومولاتي زينب الكبرى زيارة مني ونيابة عن والدي ووالدي والدي إخوتي وأخواتي وجميع من قلدني الدعاء والزيارة طاعة قربة إلى الله تعالى. السلام عليك يا بنت سلطان الأنبياء. السلام عليك يا بنت صاحب الحوض واللواء. السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء. السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى. السلام عليك يا بنت سيد الأوصياء وركن الأولياء أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت ولي الله. السلام عليك يا أم المصائب يا زينب بنت علي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيتها الفاضلة الرشيدة. السلام عليك أيتها الكاملة العاملة. السلام عليك أيتها الجليلة الجميلة. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المظلومة المقهورة. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك يا تالية المعصوم. السلام عليك يا ممتحنة في تحمل المصائب بالحسين المظلوم. السلام عليك أيتها البعيدة عن الآفاق. السلام عليك أيتها الأسيرة في البلدان. السلام على من شهد بفضلها الثقلان. السلام عليك أيتها المتحيرة في وقوفك في القتلى وناديت جدك رسول الله صلى الله عليه وآله بهذا النداء. صلى عليك مليك السماء هذا حسين بالعراء مسلوب العمامة والرداء مقطع الأعضاء وبناتك سبايا. السلام على روحك الطيبة وجسدك الطاهر. السلام عليك يا مولاتي وابن مولاي وسيدتي وابن سيدتي ورحمة الله وبركاته.
أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله وصبرت على الأذى في جنب الله حتى أتاك اليقين. فلعن الله من جحدك ولعن الله من ظلمك ولعن الله من لم يعرف حقك ولعن الله أعداء آل محمد من الجن والإنس من الأولين والآخرين وضاعف عليهم العذاب الأليم. أتيتك يا مولاتي وابنة مولاي قاصدا وافدا عارفا بحقك فكوني شفيعا إلى الله في غفران ذنوبي وقضاء حوائجي وإعطاء سؤلي وكشف ضري، وأن لك ولأبيك ولأجدادك الطاهرين جاها عظيما وشفاعة مقبولة. السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين المطهرين وعلى الملائكة المقيمين في حرمك الشريف المبارك ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين.